يلا يا عم حسين، كمل يا عم حسين. كمل انا ما سبتش الورشه خالص. الورشه زي ما بقول لحضرتك، يعني واحد زي احمد جاي يعمل فن في وش العربيه، يطلع شباب الصغيرين دول، يطلع في كل حاجه. عندي محمود ده ابني، ده الكبير ده ابني، هو اللي ماسك الورشه. وعندي ابني الثاني شغال في السعوديه، وكلهم دول انا مربيهم هناك. فالحمد لله احنا لينا زبوننا كمان كويس، كل يوم ناس محترمين بيجوا عندنا وبنكرمهم واحنا كرام، وهم بيقابلونا وبنحبهم. قول يا عم حسين، يعني الادوار اللي انت رفضتها في الفن ايه، والادوار اللي انت كنت بتحب تعملها ايه؟ انا اكثر ناس بتقابلني غير الشعبيه بتاع الناس كده اطفال. انا كنت اتمنى ان انا حاجه لان الاطفال فعلا بيحبوني جدا، بالرغم من شكلي دوت، لان الاطفال بيموتوا فيا بيحبوني جدا. كنت اتمنى ان اعمل حاجه للاطفال. طب انت كنت حكيت لي عن مسلسل، فيلم او حاجه رومانسيه انت ما كنتش. فيلم 55 اسعاف. كان الاستاذ احمد حلمي والاستاذ محمد سعد في البدايه، وكان المفروض الاستاذ المؤلف الاستاذ احمد كان المؤلف الاستاذ احمد مين؟ الاستاذ احمد عبد الله المؤلف، وكان المخرج والمنتج الاستاذ مجدي الهواري. وقالوا لي احنا عايزينك تعمل دور رومانسي. قلت لهم انا مش هتناسب الرومانسيه، عشان انا محتك بالناس وقاعد في وسط الناس، والناس بتعلق معايا على حاجات بتضايقني. قال لا مالكش دعوه بالناس، انت هتعمل دور فرحه وهيطلعك من دور الشر دوت في ادوار تاني. حتى كتب لي الاستاذ احمد عبد الله جمله، فاكر يا وفاء اول مره شفت فيها، فاكر اول قصيده حب كتبتها لي، وفاء فوقه فأفأ انا بحبك. هم كتبوا الجمله دي، انا قلتها له زي ما بقول لك. قال لا احنا عايزين فيها رومانسيه بتاعتك. قلت له عشان انا مش عايزها، مش هديك اللي انت عايزه. حاولوا فيا وجابوا لي شاي اشرب واروح عشان اعملها، قلت لهم لا مش هعملها. بعديها ندمت ان انا ما عملتهاش، لان فعلا كانت طلعني من ادوار الشر. هي طب فرصه تيجي مره واحده. ايه قصه وفاتك بقى اللي كل شويه؟ مش عارف، هو الناس في حد كده عايز يموتني ليه؟ مش عارف يا عم، انا لسه ليا اجل وليا عمر ان شاء الله، لسه ربنا كاتبهولي. انا فوجئت ان واحد كاتب بيقول الراجل الطيب ده مات، الله يرحمه وترحمه عليه. وكان ده علشان راجل طيب وراجل مسكين، راح مات. ولما مات حتى مفيش حد من الفنان راح عزه، هو راح وشاف الموت وشاف اللي عزه وشاف اللي ما عزاش، ولسه عايش سليم. ليه يا عم عايز تموتني ليه؟ بعديها ثانية طلع نفس الخبر تاني، بعديها الثانية دي برضه طلع نفس الخبر تاني. يا عم أنا حي أرزق، وأدي بس مباشر يا سيدي، أنا بقول لك حي أرزق. ولما يطلع حد من عيلتي صفحة بتاعت حد من عيلتي مكتوب فيها حجاج يقول إن أنا مت، تصدق إن أنا مت. أنا بقول الكلام ده عشان معجبين ومحبيني بسعادة. أنا موجود يا عم، وأنا موجود ده العمر ده بيكتسبوه ده. آه علاقتك باحمد زكي ماليش له، شرف. لكن علاقتك بس على والدين، اللي هم يمكن بلدنا يعني من أنا المعركة. حلوة في الناس اللي وفي بالي والأستاذ السقا والأستاذ أحمد ادم وكل فنانين جداد، والاستاذ يرحمه علاء ولي الدين والاستاذ ميكو. كل علاقتي بيهم ممتازه، والناس بكل فخر كده بيقولوا لي يا حسين هي بتخدم المشهد اللي بيتعمل، المشهد اللي بيعمل قدامك انت بتخدمه. وكنت عملت حاجات حلوه معاهم كتيره، وهم ناس محترمين يعني. وحد واحد فيهم حلو. طب قول يا عم حسين، انت دلوقتي في الورشه، ايه طموحك او ايه طموحك في الفن النهارده؟ يعني انت بتقول ان انا عندي 64 65 كام؟ وانت 66 سنه. 66 سنه. اه كنت بتحلم بيه في الفن ولسه ما حققتوش او نفسك تحققه؟ لا، انا قلت لحضرتك ان انا مؤمن بنصيب. نصيب ان عملت حاجه زي اللي انا بعملها ده ماشي الحال. عملت حاجه اعلى شويه، السن بتاعي ممكن يخش يتطلب في ادوار تاني بتاع مناسبه للسن بتاعي، ماشي كده. ما بعترضش على حاجه، اللي يجي يعمل رساله دي ما يجيش برضه انا قاعد في هما في مسلسل بيتعمل لاحمد زكي، انت ايه رايك في احمد زكي؟ هل في ممثل يقدر يجيب احمد زكي؟ ما اعتقدش. ما اعتقدش ان في حد هيعمل زي احمد زكي. احمد زكي الله يرحمه عمل كوميديا، عمل اكشن، عمل دراما، عمل كل حاجه. احمد زكي الله يرحمه. فما اعتقدش